Soins اليدين كيما مراد، اما غير هذا زيد ال vernis. اخترت couleur شوية ظاهره باش على خاطر الحوايج، كيف ما قال لي صالح فيليكا وراهم لي قبل ما نعمل relooking، قال لي اختار لها لون غامق باش يظهر لها شوية الحوايج en valeur. اخترت rouge tomate. ال soin عملت لها coup d'éclat باش يضوي لها وجهها، وقص الشعر والصبيغه. باهي، نبداو باليدين. ال vernis هذاك normalement انا كيما اللي نعرفوا اللي الاحمر يمشي مع les couleurs الكل، معناتها مع الحوايج، معناتها حاجة passe-partout نجمو نلبسوها مع الحاجة هذي، ولا حتى كان بدلت حوايجها تنجم تخلي le vernis هو بيدو. باهي، ال coup d'éclat علاش عملت coup d'éclat في وجهها؟ cerné وجهها، تحسوا بالغبار نتاع الشارع، تحسوا بالتخاف نتاع الكراهب، هذاك علاش يلزم العبد يعمل coup d'éclat ساعات de temps en temps في الدار وحده. زاد ينجم يعملو، يحط بالقارص par exemple وجهه، ينظف، ينحي القشرة الميته، ينحي كل شيء. و en plus كيف ما تشوف وجهها ضوي déjà، à part ال fond de teint bien sûr، اما هي وجهها ضوي. باهي، نجيو لل coupe نتاع الشعر توا. القصة هذه علاش اخترت هذيا بالضبط؟ خاطر فما قداش من قصة قصيره، كنت نجم تعمل carré ولا كنت نجم تعمل حاجة اطول شويه. Voilà، وجهها déjà كي هنا في forme de cœur. واخترت لها القصة هذه اسمها coupe décalée. Coupe décalée جهة اطول من جهه، اللي هي جهة هذه اطول من جهة هذه، والجهة هذه طويلة اللي غطات لي ال défaut، ماهوش défaut هو، فما وجوه هكاكا، غطات لي ال partie الضيقه نتاع وجهها اللي هنايا باش ظهرت لي كله rond déjà. القصة هذيا à la mode؟ À la mode bien sûr. قاعدة نشوف نشوفوا ريحانة توا. قاعدة نشوف برشا عباد، حتى les stars قاعدين يعملوا منها، donc تصورها à la mode خارجه برشا. وتنجم تبدلها برشا حاجات تعملها، هي عندها قصة مش بس تقصها لها. Maquillage style rock soft، فيه noir charbonneux شويه، ماهوش خارج ياسر، juste حد وحد ال paupières mobiles، ما يطلعش الفوق، ما يخرجش لبرا ياسر. Crayon noir كيما البنات الكل، en plus ساهل pratique، تحط لك فوق العينين فيسع فيسع ما يتريقل. ماسكارا كيما البنات الكل، ايلاينر كيما يعملوا البنات الكل. عملت rouge à lèvres فاتح rosé، beige rosé، على خاطر العينين شوية chargées، باش ما نزيدوش نردوا الوجه chargé اكثر، نعملوا يا ال partie الفوقانيه chargée يا ال partie اللوطانيه. انا خيرت نعمل ال partie الفوقانيه chargée خير من ال partie اللوطانيه. سيفي، في العينين نعرفوا اللي كل واحد وال forme نتاع عينه كيفاش. المكياج هذا انا هي ال forme نتاع العينين الاكثر اللي تمشي معاه؟ والله ال noir هو راه يصلح العينين الكل، نجم تعمل ال noir في العينين الكل، les formes الكل نجم تعمل ال noir. معناها ال forme هذيك نجمو نخليوها l'estompage معناها؟ L'estompage ال noir بالذات يصلح العينين الكل، ما يقلقش. باهي سيفي، قلنا توا المكياج هذايا نتاع النهار، كان تورينا astuce صغيرة باش نجمو نخليوها كوكتيل ولا حاجة سواري اكثر، معناتها نخليو المكياج هذا شنو نجمو نزيدو عليه فيسع فيسع باش يولي سواري؟ نزيدو عليه فيسع فيسع، باهي، يا paillettes باش يولي soirée soirée. Paillettes نحطوهم فوق العينين. يتحط هوني تحت الحاجب بالضبط باش يزيد يعطيها éclat، والا نزيدو زيدا paillettes colorées foncées فوق ال noir، juste تعطي brillance، وال rouge à lèvres نغمقوه شوية légèrement شويه. سيفي، merci beaucoup. شيماء بدلت لها style carrément، يعني هي كانت تلبس برشا large و تيشيرت هكا معطل شويه، donc خاطر تدخل تنجم تمشي تقرا accessible، تقرا بيه ولا باش تخدم اسهل لها ليها هي، فهمتني؟ Donc مع ال coupe شعرها هذيا ومع plus ou moins les transformations اللي حكيت انا وستيلي فيهم، يعني التغيرات اللي كنا باش نقوموا بيهم، اخترنا لها حاجات quand même ماهمش coincées على style ها هي، يعني باش ما تبداش متقلقه. حبيت ال jean quand même، يعني comme ال coupe تاع الجين هذايا la mode برشا، taille haute يعني عالي و pattes d'éléphant. ومعاه مريول قطن كيما ترى، كروشيه تاع الربيع، يعني تنجم تلبسو، en plus ماهوش محزوق ولا حاجة تبدا هي فيها روحها متقلقه. Voilà، donc هي à l'aise هكايا على الاخر. مع صباط عالي quand même باش يعطيها وهره كي تبدا واقفة كل شيء. تعرف ال talon يعطي plus d'allure، يعني يعطي وهره وليشه. كنا نحكيو على الالوان شوية صالح، عندنا البيج ولا الشايح من الفوق، وعندنا c'est un blanc سكري. السكري. سكري، voilà. والصباط شنو هي اللون؟ والصباط لونه بيج. لونه بيج. alors ال sautoir هذايا تاع شيماء مخلط، يعني cuivre وفيه ال cuivre، يعني نحاس، فيه لوح، فيه ال cuir، الجلد، فهمت؟ يعني c'est un mélange de matières نتاع ينجم يكون يمشي مع المواد الاخرى، ال matières، les autres matières. البلايص كيف كيف لوح كيف كيف يعني. معناتها فرد esprit. قعدنا، اي فرد esprit قعدنا. en fait علاش اخترت لها انا البلايص هذوما طويله؟ على خاطر coupe ها قصيرة والعنق تاعها زاد تظهر dégagé ولا، donc نحطوا لها حاجة طويله.